أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله توكلت على الله. بارك الله. الحمد لله على كل حال. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت. اللهم امدد لي في عمري وأوسع علي في رزقي وانشر علي رحمتك وإن كنت عندك في الكتاب شقيا. إن الدين عند الله الإسلام. اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وفي عصبي نورا وفي لحمي نورا وفي دمي نورا وفي شعري نورا وفي بشري نورا وعن يميني نورا وعن يساري نورا وفوق نورا وتحت نورا وأمامي نورا وخلف نورا. واجعل لي نورا واجعل في نفسي نورا وأعظم لي نورا. اللهم أعطني نورا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إن الله على كل شيء قدير. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. لا إله إلا الله الحي القيوم القائم الدائم على كل نفس بما كسبت. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي ومن روآتي.
اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. الحمد لله الذي آفاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير، ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. اللهم اغفر لي وارحمني واجبرني وعافني واهدني وارزقني وارفعني. اللهم أجرني من النار، وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. أستغفر الله ربي وارحمني. أستغفر الله وأسأله التوبة. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد. رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لي ذنبي كله دكه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. رب انصرني على القوم المفسدين. أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب هب لي حكما والحقني بالصالحين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك عنبنا وإليك المصير.
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام اللهم باسمك أموت وأحيا رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم سبحان الله العظيم وبحمده سبحان ربي الأعلى اللهم باسمك أموت وأحيا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله محمد رسول الله سلام قولا من رب رحيم يا حنان يا منان يا حل المشكلات لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إياك نعبد وإياك نستعين إنك أنت السميع العليم يا مسبب الأسباب يا الله يا رحمن يا رحيم يا غني يا مجيب يا مغني يا ودود يا محمود يا معبود لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا كديتها يا أرحم الراحمين اللهم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم افتح لي أبواب رحمتك
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وكب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس